ايه ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يمكن الفيديو اللي فات اثار كده شويه تساؤلات، بالذات في الجزء بتاع انه الانسان بيشبع او ما بيشبعش من النجاح. اوكي، وانه ليه احنا بنفضل كده شغالين عايزين من جو فروم ستيب تو ستيب، وكل ما نجيب حاجه ما نشبعش نقول لا عايزين اكتر عايزين اكتر. و اكشلي انا قعدت ادور كده شويه، هو ليه؟ يعني ليه احنا مش بنرضى باللي جالنا وابتدي استمتع بيه؟ يعني ليه شعور المتعة بينقص وبدور على المتعة في حتة تانية، مع ان ده اللي انا قعدت اتمنيته كتير. أه انا بس حابب اوضح النقطة دي قبل ما نبدأ للجزء الثالث، لان الجزء الثالث هيكون فيه بقى اكشن كتير وكده، فايه قبل ما ندخل الجزء الثالث بس حبيت اوضح النقطة دي. انا عملت شوية ريسيرش كده، اكيد انتوا سمعتوا على الكلام ده برضو، ان هو في فرق، ان في تفسير علمي للكلام ده. احنا عندنا نواقل عصبية بتنقل الشعور للدماغ، للمخ. في عندنا دوبامين والسيروتونين. اوكي، الدوبامين دايما هو مسؤول عن الموتيفيشن، يعني هو اكتر حد مسؤول على انه يلا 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 keep going keep going keep going. ويمكن بسبب اللايف ستايل السريع اللي احنا بنعيشه، والريلز والتوك توكس والحياة والمنافسة اللي اتخلقت حوالينا، آه، خلت ان احنا مدمنين على الشعور ده. والشعور ده للاسف بيخليك آه، يعني دايما انت عايز تقصر المده. يعني مثلا انت مش قادر تصبر، يعني انت عقبال ما شعرت بالشعور مثلا خدت سنه، لا دلوقتي انت عايز تشعر بيه خلال 6 اشهر، كده عايز تشعر بيه خلال شهر، بعد كده عايز تشعر فيه خلال 5 دقائق. والريلز تحديدا يعني نمت الشعور ده جامد جدا عند الانسان بطريقه ما او باخرى يعني. آه، الى انه مهم قوي على ان انت تقدر تفايت في اللايف وتكمل. آه، السيروتونين من اذر هاند هو مسؤول عن الهدوء النفسي واستقرار والشعور بالراحة. تمام. والشعور بالرضا ان انا ساتسفايد وانا مبسوط قوي باللي اتعمل وانا تمام. لانه برضو هو عنده مشكلة تانية، هو لو زاد عن حده بيؤدي الى نوع من الكسل وعدم الانتاجية. فسبحان الله، تكتشف في الاخر انه الناس اللي كانت بتقول زمان او طول الوقت، حتى ناس كبار يقول لك ان عدوك الاولاني هو نفسك، الحقيقة هو انت لو الدوبامين عالي زياده عن اللزوم فانت هتفضل في لوب، مش هتشعر بالسعاده ابدا. ولو السيترنين عالي برضه جامد جدا هتفضل في لوب تؤدي الى الكسل. ماشي تماما، ومش هتاتشيف اني ثينج، مش هتقدر تعمل اي حاجه. ماشي وبالتالي حياتك تقريبا ضاعت. وانه لما كانوا بيقولوا لنا سيطر على نفسك، وان انت لازم تبقى اقوى من نفسك، وان انت لو بقيت قوي يبقى انت قدرت على نفسك، هو ان انت تقدر توسطن او تخلي الشعور ده في النص. يعني لا تخلي الدوبامين يعلى زياده عن اللزوم ولا السيروتونين ينزل زياده عن اللزوم، تقدر توسطن بين الاثنين. ماشي، بحيث انك تبالانس ما بين شعور السعاده وتبالانس ما بين شعور الكسل، فتوصل الى حاله الرضا، اللي هي غالبا بتكون موجوده اكتر في الحالات اللي هي ليها علاقه بالتامل والصلاه، وانه ابتدي اشكر او ابتدي احس ان انا جريتفul للحاجات اللي انا عملتها. آه، واوقات كتيره بتحسها كمان في العطاء، لما تيجي تساعد حد او حد يدعي لك او بس حبيت أوضح النقطة دي، ونتقابل إن شاء الله في الجزء الثالث قريب جدا. شكرا لكم، باي باي.